ابو ذنون كلكم منتظرينه. اي والله. انت وعدت اللاعبين، ماكو بعدين. انت وعدت اللاعبين. انا ما راح اقول انت شو وعدتهم، اريدك انت تقول شو وعدتهم. عندي المايك. يلا احكي، تفضل. يا اخي حضرة المذيع انت قوي. ماكو. هاي من الحين قام يقول. طبعا اول شيء بغداد يكون لهم تكريم، هم شافوا اكو احد الاخوان اللي دخل ايضا قال انه انا اكرمهم بسيارات. تعرف احنا هنا ما شاء الله تجارنا والناس المتمكنه ما تقصر ابدا، لان الفرحة عندهم حتى التكريم مالهم يكون فرحتين. انا بالنسبة لي من وجهه نظري انطيكم اياها عن خبره وليس عن شخص موجود وياكم. صدقوني اكثر التكريم واكثر المحبة هو حب الجمهور. حب الجمهور، من تلقي الجمهور تحبك حس انك انت سويت شيء لبلادك، وهذا الحب راح تشوفونه مو هسه، راح تبطلون كرة القدم وراح تشوفون العالم شلون تبقى على نفس محبته. هذا اهم من التكريم، التكريم رمزي بالنسبة لنا، اكيد ما راح نقصر وياهم وتدلل ضرغام، ان شاء الله تريدونه حاضرين. شكرا لك، بس ما اخذنا الزبدة. لحظة ضرغام، لحظة شوي، لحظة يا ضرغام، لحظة يا ضرغام. لو سمحت كابتن يونس. نعم. احنا سمعنا كلام كبير في سيارات جاية حق الشباب. صح. في سيارات ولا ما في؟ لا في سيارات، هم يعرفون. في؟ صح لو لا في لو ما في؟ وعد. لا وعد. رسمي؟ اي رسمي. نفرح؟ رسمي. نصفق؟ شوف خل اقول لك شغله، مع احترامي يعني انا شيخ اسعد العيداني من يقول كلمة قول وفعل، خلاص. كفو. هذا اللي نريده احنا.